السلام عليكم البنات. اليوم جيتكم فيديو جديده وهي اول اكسيون. سي فري اول اكسيون دروك اكسيون ما راش فيها الغاشي باسكو الناس راحتهم فاكونس مي كاين كيما اكسيون اللي يروحوا لهم بريسك يا غيا ما كاش حاجه جديده ولا حاجه نوفيل راهي كاينه، يعني غير صوالح هما راهم يدوروا. ما انا بالنسبه لي انا ما كانش نوفيل باسكو كاع صوالح اللي كاين بريسك عندي ونوفيل ديكوراسيون فاني خطاش تعجبك خطاش ما تعجبك سا ديبون. المهم انا روحت شيت صوالح اللي كانوا لازميني منها. نوري لكم بسم الله باسكو راهم جايين شي ضياف في هذا المودود ان شاء الله. على بها روحت نشري من تما. فوالا نبدو بسم الله. نبدو بهذا الغرف. هاهما لا هادو شيتهم انا للحريره. هنا حاطين زعما تروح ميكرووند لا فيسيل، انا سيرتو لا فيسيل ميكرووند ما غاديش نديره. شريت الوغ لي بري ما غاديش نقول لكم اكزاكت شحال مي تقريبا هذه دير واحد 1.69 في بالي ما ديباسيش 2 اورو. هذه من الكبيره كاين الصغيره وكاين هذه. فوالا شحال شريت انا 6 على حسب الضياف اللي عندي ليهم جايين 6 هما لا اون بليس. هادو سي شغل هادو الكاري راهم على مود. لي زاسيات كاري وانا نبغي البلون ما نبغيش كي يكون عندك الضياف ماشي كيما تكون في دارك ولا يعني كي تكون عندك الضياف ما نبغي سامبل ما نبغيش حاجه كولوري روج نوار شي با بالك كل واحد و ستيل تاعه يعني. المهم شريتهم 6 هما لا عجبوني مي قلت من بعد نزيد نشري كاع السيرفيس مي باسكو جاني غالي بزاف. كي درت الحساب تاع السيرفيس يقام واحد 60 اورو مش عارف. قلت نشري كل خطره نشري شويه شويه. ابري زدت شريت فاني هادو غادي نديرهم فوالا هادو بلا هاهما لا عجبوني انايا شابين. شريت زوج منهم باسكو ميم هادو كاين بزاف لي موديل. كاين هذا الموديل كاين موديل كبير كاين موديل اللي غير كيما هكا صغير تحطي فوقه الغرفيه يعني هو جاي هكا وديري الغرفيه فوقه كيما هكا سي بلي ستيل زعما حاجه شابه. هادو قريب 2 اورو كالك كوميم سافو با ماشي حاجه اللي رخيصه مي حاجه شابه يعني تقال وكلش. فوالا ابري شريت هادي تاع الماء. هذه غادي نحط فيها الماء ولا الجي ولا ما مي لو بروبليم ما فيهاش كي تبلع. كانوا كاين نورمالمون واحد الحاجه هكا تبلع هكا ان بوشون ولا مانيش عارف مي هذه تقعد محلوله مي سي با غراف. انا عندي هذوك لي ساك اللي شريتهم خطره من اكسيون كي الاستيكي من هكا غادي نبلعها بها ما نبغيهاش انا محلوله. الوغ هذه والله ماني حاقله مي والله مانيش حاقله لي بري مي الناس اللي يروحوا يعرفوا لي بري تاعها فما ديباسيش 2 اورو 1 اورو يكالك بالك. ابري شريت هادو 1.79 سي سور سي با سور بالك عندنا والبري زوج شريت 6 منهم بالك راكم شفتوا. انا عندي هادو من الطوال ميم الطوال تاعي اللي نبغي نشريهم كملوا ما كاش. فوالا قلت لكم هادو انا عندي من الطوال وكاين هادو الصغار. الوغ عندي 6 من الكبار من الطوال شريت هادو تاني 6. الوغ الاخرين الطوال غادي نديرهم ليموناد وهادو نديرهم للماء ولا كونطرير شوف هاهما لا شوفوا كي جايين عرض على هادوك امون افي للماء هادو. فوالا عجبوني مي فيهم هادي سامبل. فوالا شوف كي جايين دايرين انا عجبوني فرانشمون شابين. نديرها لقيت غير زوجه مالغري ما روحتش بكري تاني روحت ابارتير دو 13 لقيت زوج ديتهم. فوالا معليش ابري شريت هذه نديرو فيها الشمع هنايا والزيت وباش تنحرق ودير بارفان لو برولير اللي يعرفوهم. شريتها 59 سنتيم ولا 1 اورو ولا ماني حاقله سمحولي على لي بري.
انا ولدي شاك فوا راجلي يعطيه بابي ندير يديرها اكسبري يحرقها ليه. المهم كان عندي ديجا زوج وريتهم لكم تهرسوا لي، عجبتني هذا الديكور كي من هكا ديتها. فوالا انا ندير فيهم لي زويل اسونسيال، ندير الشمعه من تحت ونحرق. ابخي شريت هذا سبراي. الوغ هذا سبراي سي هذا سبراي تاع لي تواليت. هاي كيفاه تاع لي تواليت، بالك كاين ناس يعرفوه كاين ناس ما يعرفوش، انا تاني ما كنتش نعرفه. ابخي نوريكم لا فوتو كي شد يديه. فوالا كمسا باش يعطيك لودير. شباب انا شيت لافوندي سي نورمال، لافوندي هي حاجه شابه، مو لافوندي تعجبني بزاف، نديرها في الطواليت تعطي ريحه شابه. مو واحد كي يخرج ولا هكا كي يكون عندك ضياف سي با باغي. المهم 69 سنتيم في بالي تواليت سبراي. فوالا ها هي جايه كاع من تحت، كاين ما يشوفهاش ما يطرحلهاش ما انا ما كنتش نطرح لها الباب، بصح كي شفتها كنت نحوس على صوره تاع الطواليت باش نقي طواليت باش يعني ندير البارفان. انا ما نديرش ندير بارفان في الطواليت هكا ولا لقيت هذه ديتها اون فيغا باسكو سينو ولادي يحسبوها ريحه تاني ولا هذه غير نضحك. من بعد شريت هذا الفاغ تاع بلاستيك، هذا شريته لولدي نضال من باسكو انا عندي غير الكيسان تاع الزجاج، ما بغيتهاش يشرب كيسان تاع الزجاج ونسي جامي يهرسهم ولا. شريت له هذا البلاستيك هذا في بالي 79 سنتيم ولا ما يديباسيش 1 اورو. فوالا ها ولا عجبوني سيرتو الموتيف كاين كاع لي كاين لي زاسيات كاين كلشي. فوالا انا ما عنديش بروبليم في لي زاسيات، ما عندي بروبليم في الكيسان يقيسهم لي. من بعد شريت فلاغ دو دوش. فلاغ دو دوش في بالي 1 اورو عندهم للضياف اللي راهم جايين. فوالا هادو سبيسيال للضياف شريتهم لهم. ابخي هذه بنتي شراتها سي ان بتي ساك اون كارطون، شراتها باش تلعب بيه ولا شريتها 69 سنتيم في بالي. ها ولا كي تدي معاك الولاد في اكسيون يبغوا يشرو كلش. ها هو عجبني انايا باش تلعب بيه باش دير فيه لابوبي تاعها ولا حاجه كيما هكا. ولا ها هو سي اون كارطون ماشي في المهم كارطون بصح سوليد ما راهش حاجه اللي تضيع ولا. اي من بعد شريت هذه الفريجيدان سي بارفان. نبغي ندير هذو لي بارفان في الفريغو اون فيغا سي كوندا الا كانت تطلق بارفان مليحه ولا لا، من بعد نشوفو. ومن بعد شريت لانجات دو تواليت، هادو شريتهم من بنتي لانجات دو تواليت. شريت هذا تاع الدوش تاني، بغيت نبدل تاعي تاع الدوش. شريت هذا شريته قريب الوغ هذه في بالي 59 سنتيم ولا مانيش عارف، ماشي حاجه غاليه ما ديباسيش 1 اورو باسكو انا بغيت نشريهم 3 اورو في كارفور و اوشون، 2 اورو 90 مش عارف 95. الوغ شريت هذا كيسموه يا ربي ريدو دو دوش. فوالا الريدو تاع الدوش انا نبغي نشريهم من ايكيا لي بلون يديروا 3 اورو 2.99 ولا مانيش عارف ماشي موان شير. ابري كي شفت هذا سي با ميم ماتيير اللي نبغي نشريها، سي كوم لو تيسي زعما كيما التيسي عجبني سي. فوالا tu vois سي ماشي كيما البلاستيك، انا البلاستيك تاعي يتشرط ولا يتقطع وبالخف يحول سيتقسي. اي شاك فوا نشري واحد هذا شريته 5 اورو 4.90 فيه كاع لي كولور يبقى موان شير. ابري شريت هادو سي دي غوم دو سمايلي، هذه بنتي داتهم في بالي 1 اورو في بالي 1 اورو. فوالا شريت هذه 1.69 une prise toujours on a besoin.
ابخي شريت هذا اجاكس. فوالا قلت لكم انا شريت هذا اجاكس، غادي نشوف البارفان تاعه. انا عجبتني سيقت به يعني ما تطولش البارفان، تقعدش بزاف. المهم انا شريتها باسكو راني نقي في ولدي وما يروح راه يدير لي بيبي. شريتها باش شويه تاع ريحه تاع فوالا. يعني نضل نسيق غير بالخل، مي بو شويه بارفان في الدار، فاني نضل نسيق بالماء والخل وندير لافوندي فيه، ندير لي زويل اسونسيال. مي هذا شريته باسكو انا ولدي كي راهي حاشاكم يعني يدير بيبي بارتو، عندي حاطه البيدو غير في لونطري، دايره فيه الماء ودايره فيه بوشون من هذا ولا زوج، ولا بغى يدير بيبي نمسح تمتم وصاي. ابخي شريت لانتورنابل تاعي هذا اللي ما نستغناش عليه ابدا ابدا ابدا، ميتي سيرفاس كلينير فرانشمون يلي ميور. هذا توجور اللي كنت نجيب باسكو خطره من هالي خطره ما جابوش بوندون 2 3 موا ولا اكثر، من تما راني شاك فنشري واحد وندير صح ندير ابار. فوالا هادو مشتريات تاوعي تاع اكسيون. باغ سا ما شريتش حاجه لي فوالا. كيما راكم تشوفوا دهمت الايكيا، شريت هادو تاني يديروا هذه سي ان بو شير غالي بزاف، مي حاجه كاليتي زعما. شريت هذه 4.99 وهذه قريب 7.99 تاع الدوش. فرانشمون يسون تري تري بيان. هذه دي فوالا هادو هما المشتريات تاوعي اللي شريتهم من اكسيون. نتمنى الفيديو تاع اليوم تكون عجبتكم. ماذا بيكم اني متمنيه تبارطاجوا لي فيديو تاوعي وتدعموني. سمحوا لي التاخير تاعي باسكو ديجا قلت لكم الضيافه راهم جايين مودوت اي كي يكونوا لي فاكونس ما عنديش وقت باش ندير لي فيديو باسكو ولادي في الدار. اي فوالا نتمنى راني متمنيه تبارطاجوا وتشاركوا في قناه تاعي الناس يديروا كود بوس كما قال لك. انا ماشي مضارين ندير اعلانات زعما هكا ونقول يعني جو سي با، مي ماذا بيا تشتركوا في القناه تاعي، ماذا بيا ديروا كود بوس، ماذا بيا تدعموني باش نكمل ولا نحبس هذه القناه. نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم. يلا بروشون ان شاء الله يا ربي.